الست دي امي. قلت لها نفسي اشتغل في السينما كده وابقى زي النجوم الكبار كده ومش عارف ايه بتاع بالظبط، ما عملتيش اكتر من كده ودعيت لي. بس هياخدوها مني بعد كده، كل واحد هيروح لامه والنبي يا ام ادعيلي يلاقي مفيش فيلم جاله يجي يقول لنا لا ما ام عن ام تفرق. انت اكيد امك دعيت لك هشو اكيد. الست دي امي.